مثل ما عودناكم رح اعملكم على طول اشياء هينة وطيبة وشكلها رائع وغير مكلفة. رح جيب فريز اللي هو فراولة وقسقسه، فيكن تقسقسوا بيناتهم كيوي، فيكن تحطوا blueberry، بيطلع شكلها يعني رائع. وبلش صفصفهم مثل ما شايفين على ورق. جبت ال lady finger الأصابع، البسكوت الأصابع، وغطستها بشوية حليب، صرت صفصفها فوق الفراولة الفريز. هلا جبنا كريمة اللي بالمحلات، cream cheese وسكر بودرة ومعلقة فانيلا، خلطناهم لنعملها ال topping اللي رح نفرشها نمدها على وجه الأصابع. ليكون بنبلش نبرمها شوي شوي. فيكن إذا بدكم ما تعملوا يعني كتير طويلة، يعني برمتين وتخلص. أنا عملتها شي 3 طبقات، حطيتها ساعتين بالبراد، طلعتها. تفضلوا، ولا أهون ولا أطيب، تكلفة بسيطة جدا لذيذة. مثل ما قلت لكم فيكم تحطوا قطعة فريز، قطعة كيوي، قطعة فريز، قطعة كيوي، بيطلع كمان شكلها رائع. ما تنسوا تدعمونا، like، share، subscribe. ألف ألف صحة.